اهلا بيكم في حلقة جديدة من قناتكم صلحها بنفسك. النهاردة انا معايا جهاز ايبود. فيه مشكلة. الجهاز ده طبعا غني عن التعريف. ده كان منتشر جدا في فترة 2010 و2012. كانت شركة ابل بتنزل الجهاز ده بشكل سنوي زي الايفون، وكان عليه إقبال جدا ومحبوب جدا. هي للأسف لسبب ما بعد ما قعدت تطور في الأجيال بتاعته وقفت الموديل ده. الموديل ده كان وصل لحجم الهارد بتاعه 160 جيجا. وقفوه بقى ينزل دلوقتي الايبود اللي هو الشاشة كلها تاتش، شبه الايفون. الموديل ده كان ما بيدخلش على النت، وكانت ميزة حلوة فيه ان هو مختص بس بالاغاني والفيديوهات طبعا. الجهاز ده انا عندي النهارده فيه مشكله. زي ما احنا شايفين كده هو شغال، بس الشاشه بيضة وفيها زي خطوط كده، مش بتعرض الشاشه المفروض عليها بشكل صح. وده طبعا بيخلي الجهاز يبقى مش تعرف تستخدمه قوي يعني. هو الجهاز شغال، بيشغل اغاني عادي. لو لو سمعتك الصوت كده، انا موصله هنا بسماعات، والصوت طالع واضح، اكيد سامعينه في التصوير. بس طبعا الشاشة مش عارضة اي حاجة، الشاشة مطلعة صوت ابيض. فانا حاولت ان انا الاقي شاشة جديدة للجهاز ده، بس للأسف ما لقيتش خالص عندنا هنا في مصر. فقررت ان انا ادخل على الانترنت وادور على الشاشة دي بتتباع فين واشتريها. فالحمد لله لقيتها موجودة على موقع اي باي. الشاشة دي كان تمنها زي ما احنا شايفين كده هنا حوالي 300 جنيه تقريبا مصري. وخدت حوالي شهرين على ما وصلت مصر واستلمتها الحمد لله. فانا هوريلكم النهارده ازاي ان احنا هنغير الشاشة مع بعض. هي طبعا انتاج او صناعة صيني، جات لي في الشحنة دي. تمام. طبعا هو كل اللي مكتوب عليها شوية انجليزي وشوية صيني. هي الشحنة دي كان عليها طبعا جمرك، وقعدت حوالي شهرين بعد ما استلمتها. بالظبط شهرين، سوري انا قلت لكم شهر، لا هي شهرين لحد ما استلمتها. والنهارده هنتعلم مع بعض ازاي نغير الشاشة دي ونصلح الايبود ونرجعه للحياة. خلينا نبدأ على طول مع بعض بعد الفاصل. عشان تضمن يوصلك إشعارات بكل فيديوهاتنا الجديدة أول بأول، متنساش تشترك في القناة بالضغط على زر الاشتراك. بعديها هتدوس على زرار الجرس، هيطلع لك رسالة زي دي، هتدوس على الكل وتدوس حفظ. تمام. خلينا نبدأ مع بعض إن احنا نفتح الشحنة ونطلع الحاجة اللي جواها. هي متغلفة، كانت تغليف كرتونة كويسة عشان تحفظ الشاشة. أنا فكيت الكلام ده كله عشان أسهل وقت الفيديو. هي دي الشاشة بالشكل ده. خلاص. وعليها زي باغة حماية رقيقة، وفيها الكونكتور هنا المفروض ان احنا نوصله جوه الجهاز. خلاص. فخلينا بس احنا الاول هنحتاج ان احنا نفتح الايبود بتاعنا عشان نطلع الشاشة اللي هي جوه اصلا، اللي هي القديمة. اوكي. هعمل لكم بس نزوم كده على الجهاز عشان تشوفوا مع بعض. نركن بس الشاشة الجديدة دي على جنب كده عشان ما اعملش فيها حاجة. طيب هنبدأ الأول إن احنا نفصل الجهاز عن الشاحن. خلاص. الايبود عامة بيبقى مقفول من هنا زي بكليبسات معدن، اتنين من هنا واتنين من هنا، وواحد فوق واتنين يمين وشمال الكونكتور بتاع الشحن ده. فاحنا هنبدأ بس بالفتح، ممكن بحاجة زي الآلة دي، حاجة مبططة كده وحادة، أو حاجة أرفع كمان زي دي. كويس. انا اوريدي كنت فتحته قبل التصوير عشان خاطر ما اخدش وقت طويل معاكم. هي بس بتحتاج ان يتفتح بالراحه وصبر. هما زي كليبسات المفروض بنفتحهم بالراحه عشان ما تقطمش الوش البلاستيك. انا بس كنت فتحت اللي هو البدايه بس كده. خلاص. ادي كونكتور.
طيب تمام. هو احنا كده الجهاز اهو اتفتح زي ما احنا شايفين. وانس ان هو اتفتح كده ما نكملش فتح مره واحده، لان بيبقى فيه زي واير ماسك البطاريه اللي ملزوقه في ظهر الجهاز. اكيد انتوا شايفينه هنا معايا اهو كويس. فاللي احنا هنعمله ان احنا بس هنرفع ده كده. طبعا ما يهمكمش ده الزرار ده بتاع الهوم، ده بيرجع يركب تاني عادي، هو بيتحط كده بس في مكانه، مش اي حاجه. خلاص. في هنا الكونكتور ده اللي ماسك البطاريه كويس، اللي هو ده بيكون داخل جوه زي لوك بلاستيك ماسكه. اللي احنا بنعمله بس ان احنا بنرفع اللوك ده لفوق، فالواير ده بيطلع من مكانه. تمام زي ما احنا شايفين كده، اللي هو الابيض اللي جوه ده طلع من مكانه خلاص. نقدر بكل سهوله ان احنا نقوم فاتحين الايبود زي الكتاب، نقدر كده نشتغل فيه. خلاص. طيب احنا عايزين نوصل للشاشه. الشاشه مكانها هنا. طيب يبقى اللي احنا هنحتاج نعمله الاول ان احنا نرفع الهارد ديسك اللي هو ده الهارد ديسك، ودي البطاريه، ودي الشاشه. تحت الهارد ديسك هو بتترفع كده، تحتيها هنا في المذر بورد بتاعت الايبود. خلاص. الهارد ديسك ممسوك هنا زي فليب واير هنا، او واصله كده صغيره هي مبططه هنا. اللي احنا هنعمله دلوقتي ان احنا هنحاول نرفع الشاشة من الشاسيه البلاستيك ده كويس. هو هنا في زي ما شايفين مسامير، فهنحتاج ان احنا نفك المسامير دي. في هنا مسمار، طبعا المسامير دي دقيقة جدا يعني. دي اول مسمار. بس حجم المسمار اصلا يعني صغير جدا، يعني عامل زي كأنه نقطة. المسمار بص قد ايه صغير جدا يعني. هنا في 3 مسامير على الجنب ده، و3 مسامير على الجنب التاني. خلاص. فانا شايف ان احنا دلوقتي من الافضل ان احنا نفك الهارد ديسك من مكانه. بس انا مش هعمل كده، هحاول بس ان انا اشتغل من غير ما افكه، عشان يعني اقلل الشغل اللي ممكن ان احنا نعمله في الفيديو. اللي احنا ممكن نعمله ان احنا نرجع الهارد كده بالشكل ده ونكمل شغل عادي. ادي المسمار التاني. هو طبعا البلاستيكه اللي ماسكه المسمار التاني ده للاسف اتكسرت مني، وانا اهي زي ما احنا شايفين وانا بفتح الوش للاسف يعني. ده المسمار التالت. خلاص. هنروح على الجنب الناحية التانية. ونفك ال3 مسامير برضو. ادي مسمار، هو وقع جوه للأسف، معلش هنجيبه اهو. وقع تحت اهو. 4 كده، 4 مسامير. الخامس برضو كان طلع من مكانه، برضو نفكه عشان واحنا بنقفل نعرف نقفل كويس. فاضل اهو اخر واحد. برضو الوش البلاستيك من تحت برضو الريشة دي اتكسرت، مش مشكلة، سنة بسيطة يعني. طيب احنا دلوقتي عندنا كده مسمار 2 3 ماشي 4 5 6.
دي مش مسمار، ده حتة بلاستيك دي كانت مكسورة. خلاص نقدر دلوقتي ان احنا نرفع الوش المعدن ده عن الوش البلاستيك الاسود، ونقدر نحصل على الشاشة او نخرج الشاشة من مكانها. طبعا بهدوء جدا شديد هنحاول ان احنا نرفعها. اصل هو في كليبسات كمان يا جماعة، معلش هي بس برضه طلعت، بس ايه بهدوء، نرفعها بهدوء. ماشي اهي الشاشة طلعت خلاص في ايدينا اهي. تمام، دي الشاشة اللي كان فيها مشكلة، هي دي. خلاص زي ما احنا شايفين هنا مكتوب عليها سيريال نمبر او حاجة كده. خلاص فاحنا هنركنها كده على جنب، مش محتاجينها في حاجة. اللي احنا هنعمله دلوقتي ان احنا هنجيب الشاشة الجديدة اللي هي دي. تمام، وهنركبها مكانها ان شاء الله. طبعا هم حاطين زي باغة على وش الشاشة عشان تحميها من الخدوش والكلام ده. فاللي احنا هنعمله ان احنا هنوصلها الاول قبل ما نشيل الباغة دي، عشان خاطر زي البصمات بتاعت ايدينا او كده. وممكن مثلا بحتة منديل صغيرة كده نمسح هنا مكان الشاشة اللي هو الباغ البلاستيك اللي من جوه، عشان لو في حاجة بقى مثلا او كده جت من اثر ايدينا. يفضل طبعا لو في وايبس يبقى احسن عشان بتمسح اي عفرة صغيرة، بس احنا طبعا مش معانا للاسف. تمام، أنا بعد عدة محاولات كتيرة يعني الحمد لله قدرت أتمكن من إن أنا أدخل الواير في البيت بتاعه، وهقفل عليه لوك كده. بس كده خلاص. ممكن هنا بقى نجرب إن احنا نشغل الجهاز. زي ما احنا شايفين ما شاء الله اللوجو بتاع ابل ظهر على الشاشة. طبعا احنا هنا الزرار ده واقع، احنا هنركبه يعني، بس لما نيجي نقفل اللوجو ظهر والشاشة اشتغلت الحمد لله تمام، وزر الهوم معانا تمام زي الفل واضح جدا، وكل حاجة معروضة واضحة جدا على الجهاز. ونقدر نختار هنا شافل سونز ونعلي الصوت، وزي ما احنا شايفين الأغاني بتتغير. ممكن نوصل السماعات برضه عشان نسمع الصوت. اظن واضح قدامكم في الشاشه ان الشاشه قدرنا نصلحها. طيب اللي احنا هنعمله دلوقتي ان احنا هنفصل بقى الكلام ده ونقفل جهازنا تقفيله صح، عشان يبقى الجهاز شكله بروفيشنال ومظبوط. تمام، خلينا نوقف بقى ونفصل.
اوكي، طبعا احنا عشان نفصل الجهاز بندوس دوسة طويلة هنا على زرار البلاي، يقوم الجهاز يطفي، وبعد كده ندوس على زرار الهولد عشان ما يشتغلش تاني اوتوماتيك واحنا بنشتغل فيه من جوه. خلاص، نفتح تاني بالراحة برضو، نرفع الواير بتاع البطارية، اللوك بتاعه لونه بني. خلاص، خلاص الواير كده اتفتح، نقدر نفتح الجهاز زي الكتاب. تمام، نرفع الهارد طبعا بالجهاز بتاع الجهاز ده 30 جيجا بالظبط. في موديل منه بيبقى 80 وفي موديل منه بيبقى 160، ده ال30. اوكي، احنا دلوقتي عايزين نعمل حاجتين، عايزين نركب الزرار ده وعايزين نشيل الباغة اللي على السكرين. معلش انا بعدت عن الكاميرا كده التصوير. هنرفع برضه الشاسيه المعدن ده عن على البلاستيك الاسود بالراحة. خلاص بالشكل ده كده. خلينا بس ايدينا بقى على الشاشة لان هي دلوقتي ممسوكة كده بالواير بس اللي احنا ركبناه من شوية. نرفعها كده، خلينا ماسكينها في ايدينا. اوكي، نقفل تاني الهارد عشان نرفع ده كده. حلو، وهنركب زرار الهوم. طبعا هو ده بيترفع كده، زرار الهوم. وهنا سوري، هنا في 4 زي لوكات صغيرة بتسقطوا فيهم وبينزل في مكانه الصح، يعني لفه كده لفة نص لفة بينزل في مكانه الصح. تمام كده، هو نزل في مكانه الصح. هو بس الفكرة ان هو ما بيثبتش قوي، فانت لازم تعمله بالمقلوب. يعني انت الكلام ده يتعمل بالمقلوب. يعني احنا هنعمل كده، ننزل الزرار في مكانه الاول هنا، نظبطه في مكانه. خلاص، وبعدين هنخلي ايدينا كده هنا، نقلب ايدينا كده ندخلها في مكانه، بس الزرار كده الزرار كده في مكانه. خلاص تمام. وهنعمل ايه دلوقتي؟ احنا دلوقتي محتاجين نشيل الباغة الصغيرة الخفيفة جدا اللي على السكرينة. عشان نخلي بس ميبقاش فيه اي حاجة تمنع الاضاءة والرؤية صح بتاعة الجهاز. ماشي، خلينا بس برضه نشوف مع بعض الباغة دي اسهل مكان نشيله منها فين. اعتقد ان هو الريشة الخضراء دي، بس خلينا نشوف بالراحة. تمام هي. طيب بس احنا عايزين نتفق ان احنا وانس ان احنا هنشيلها ما ينفعش نلمس الشاشة خلاص ولا مرة. خلاص احنا كده ما ينفعش نلمس ايدينا تيجي على الشاشة دي خالص طول ما احنا بنقفل. فاللي احنا هنعمله هنخلي ده كده، وهنجيب ايديا هنا، ندخل صباعك كده من هنا. اوكي، وبعدين الشاشة هتنزل كده. معلش تاني يا جماعة، الحاجات دي زي ما قلنا محتاجة صبر جدا جدا فوق ما تتخيلوا يعني. خلاص احنا كده ماسكين الشاشة في مكانها. نقدر نقلب الجهاز دلوقتي كده على وشه. خلاص كده الوش الاسود ماسك في الوش المعدن.
تمام من كل الجهات. خلاص، فنقدر دلوقتي نربط الأسلاك، بس الأول نرجع الهارد في مكانه. هو الهارد بيبات على الحتتين الكاوتش دول، ومن فوق هنا في زي الريشة المعدن دي، المفروض يدخل الكاوتشة الزرقاء دي جواها برضو، يبقى عشان يبقى محكوم من التلات اتجاهات دول. خلاص، دلوقتي احنا المفروض اللي بنعمله ان احنا هنربط المسامير الستة اللي فكيناهم، اللي هما 3 من ناحية اليمين و3 من ناحية الشمال، دول 3 دول. فهنجيب بقى مسمار واحد واحد منهم كده. طبعا مسامير حجمها دقيق جدا. ادي اول واحد وقع. يعني حتى ربط المسامير محتاج صبر جدا، فيعني زي ما احنا شايفين الجهاز اصلا حجمه صغير جدا. ممكن حاجة يعني نتعلمها واحنا بنربط، قبل ما اول ما تيجي تربط ما تربطش على طول في اتجاه الربط، ادي لفة او لفتين عكس اتجاه الربط في اتجاه الفك سوري، بحيث انك تتأكد ان المسمار نزل في الدليل بتاعه قبل ما تربطه. ده برضه عشان تحافظ على المسمار نفسه. تمام، هو ده كده ماسك في مكانه. المسمار التاني تمام ماسك في مكانه. المسمار التالت مش عايز يجي. طيب نجيب واحد كده ماشي. نحاول برضه نربطه بالراحة. ماشي، هو كده ماسك في مكانه. طيب هنقلب بقى الجهاز. هي الناحية التانية أصعب شوية، لأن هي مع الظهر، هنمسكه مع الظهر. نربط برضه المسمار اللي في النص الأول. دي مسمار كده من دول. في مكانه كده تمام. بس عايز اعمل لكم زوم تشوفوا بس حجم قد ايه المسمار حجمه دقيق. يعني بصوا المنظر. تمام، ده يعني اقصى درجة زوم عندي، يعني مش عنديش اكتر من كده للاسف. ماشي، المسمار كده جاب اخره. فاضل المسمارين اللي فوق واللي تحت. نجيب ده مثلا الاول. تمام، وده كانت البلاستيكة مكسورة، فالمسمار يعني يا دوبك لف لفتين ووقف، يعني ما كملش. مش مشكلة. نربط المسمار الاخراني. هو طبعا التقفيل ما يقلش أهمية عن الفك، لأن التقفيل برضو في جهاز زي ده مهم. التقفيل مهم الشرح فيه، لأن هو مش سهل، عايز برضو دقة وصبر. خلاص، احنا كده ال6 مسامير اتربطوا على الجنبين. نتأكد بس إن الهارد في مكانه، لأن هو مجرد كبس مش أكتر. الهارد بيركب بالكونكتور والكبس بس مش أكتر.
هعمل لكم بس زوم اوت عشان تبقوا شايفين معايا. تمام. فاضل بقى دلوقتي ان احنا هنعمل الكونكتور بتاع البطارية، نوصله في مكانه. خلاص، هو يعني بيكون بالشكل ده، الريشة اللي جوه دي. خلاص، الريشة دي هي الفكرة ان احنا بندخلها في مكانها هنا بنقفل عليها. فاللي احنا هنعمله بس بهدوء كده ان احنا هندخل الريشة دي هنا كده. تمام، ونقفل عليها، بس نتأكد بس ان هي داخلة قبل ما تدوس عليها قفل. لازم تكون متأكد ان هي يعني في مكانها. خلاص، ما اتحركتش من مكانها، هي كده في مكانها. فندوس يعني، اظن انتوا شايفينها كده قدامكم في الكاميرا، وتحتيها الريشة البني بتاعتها. هحاول بس اعمل لكم عليها زوم اقصى حاجة كده عندي عشان تشوفوها. هي الريشة كده داخلة في مكانها. فين الكاميرا؟ معلش، داخلة في مكانها وعليها تحتيها الريشة البني دي. فاللي انا هعمله هدوس على الريشة البني دي كده، كأنها داخلة في مكانها لتحت. بس كده كده كونكتور البطارية مسك في مكانه. خلاص، نقفل بس الغطا كده كروكي ونختبر الجهاز تاني. بسم الله. تمام، لازم كده تدوس على الزرار اي فيهم عشان يشتغل. لكم بس زوم اوت كده، فين زوم اوت كده؟ ايوه، عشان تشوفوا اللوجو معايا. تمام، هو الجهاز بيشتغل. نوصل برضو الكابل الصوت، السماعة قصدي. زي ما احنا سامعين الاغاني تمام شغالة. خلاص، فاضل بس مرحلة أخيرة إن احنا هنقفل الجهاز زي ما كان. هو طبعا الجهاز بيتقفل كابس، فهنحاول بس كده بالراحة بهدوء ندخل الكليبسات مكانها، بهدوء بهدوء جدا بالراحة. طبعا احنا عندنا زي حتة بلاستيك وقعت مننا اللي هي دي كده، واحنا بنفتح. ففي الغالب مش هيتقفل 100% زي ما كان في الأول. فممكن نستعمل زي نقطة سوبر جلو أو كده عشان نتأكد إن هو قفل كويس. بس خلينا الأول نقفل كابس ونشوف أنهي جزء اللي فيه محتاج الكلام ده. وبعد كده تعمل له كبس من كل الاتجاهات. الجنب الشمال ده مش محتاج حاجة، قفل كويس. وفوق قفل كويس. الجنب ده مفتوحة سنة، من تحت قفلت كويس. طيب احنا عندنا هو الجنب ده هو اللي مفتوح. فاللي احنا هنعمله بقى ان احنا هنحط زي نقطتين كده صغيرين سوبر جلو ونقفله ونسيبه لحد ما ينشف. احنا كده بس خلاص نعتبر وصلنا لفكرة الفيديو، وقدرنا ان احنا نصلح الايبود بتاعنا اللي كان فيه مشكلة وكانت الشاشة مش شغالة. وقدرنا نجيب شاشة جديدة من الصين، واستبدلنا الشاشة اللي عطلانة بشاشة جديدة وشغلنا الجهاز ورجعناه تاني للحياة. اتمنى اكون انا فدتكم في فيديو النهارده، واللي عنده اي استفسارات يا ريت يبعت لي على الاسئله الكومنتات وانا هرد عليكم بامر الله. اشوفكم على خير يا شباب.